السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا عربية تيريوس زي ما انتم شايفين. العربية اهي هنركب فيها شاشة 10 بوصة مع فريم، وهركب فيها كاميرا دبل بيز اهي. هركب فيها كاميرا لاتش بدل الحفر اللي احنا كنا جايبينها دي. هركب كاميرا لاتش. ادي الكاميرا اهي، دي اعلى من الكاميرا اللي فاتت، دي 180 درجة زائد زوايا منحنية. تلف الدركسيون يمين، الخطوط تلف معاك يمين، تلف شمال تلف معاك شمال، زائد انها انقى شوية من الكاميرا التانية اللي هي الحفر او لاتش دي. لكن دي لاتش بس، لاتش يعني تركب بالودن في اي حتة ومن غير اي حفر، يعني مينفعش فيها حفر. تمام اهو. دي بقى علبة الشاشة، شاشة SHS، رامات 2 جيجا ومساحة داخلية 32. ده شكل الشاشة بالفريم اهو. طبعا دي الوصلات، وبناخد الهوايات والتكييف طبعا والانتظار. هوايات وتكييف وانتظار بناخدهم من الفيلم القديم ونركبهم في الجديد. طبعا العلبة معلهاش اي معلومات، بس انا بقول لكم اهو الشاشة دي HSH اهو. هناخد الهوايات والانتظار والتكييف. طبعا الساعة بتقفل عليها ما بتبانش لانها راكبة في الطابلو من جوه. وادي الكاميرا اللي هنركبها ورا. احنا ركبنا ليه بقى كاميرا لاتش؟ عشان خاطر الحفر اللي ركبناها الاستبن في الظهر هيعاكس الرؤية، فدي هنركبها لاتش فوق واوريكم فين واحنا بنركب. تمام. هنبتدي بقى نحوش الطابلو، نحوش الفريم الاول. تمام. نحوش الفريم ونحوش الفاش اهو، فاش التكييف والانتظار. طبعا احنا مش هنطلع التكييف من مكانه لان فيه وايرات زي الاسلاك كده، ما ينفعش نسحبه خالص. فاحنا هنفك المسامير، نفك الفاش الاول، بعد كده نفك المسامير ونسيب وحدة التكييف مكانها لغاية ما نركبها على الجديدة اهو. اهو هنفك دول نحطهم هنا زي ما انتم شايفين، واحدة واحدة كده، ونفك بشويش علشان خاطر نركب الشاشة الجديدة مع الفريم اهو. احنا كده فكينا التكييف من الفريم. نفك بقى الشاشة. عندك 4 مسامير هنفكهم، 2 من الجنب ده و2 من الجنب ده اهو. هنفك كده. احنا فكينا مسمارين، قاعد مسمارين 2 تاني. بعد كده هنطلع بالشاشة تمام. فكينا المسامير ال4. نبص مع بعضنا بقى كده على الفيش اللي جاية مع الشاشة. دي فلاشة، ودي وصلة الكهرباء بتيجي معاها 3 وصلات اهي، واصلة طلع منها 3 وصلات. دي الكاميرا. دي فلاشة تانية. دي وصلة الصب او فيديو اوت وفيديو ان. دي وصلة الGPS. الحاجات دي بتيجي مع الفريم مش مع الشاشة. الشاشة ممكن تيجي مع الفيشة او ما تجيش. تمام.
احنا بنركب الفيش اهي من غير اي لعب. تركب تحش دوبك الكاسيت وتركب الفيش بس اهي على الفيش الاصلية. طبعا دي بتاعة المالتي، بس العربية هنشوف دلوقتي كده مع بعضينا اهو. التكييف ركبناه وهو راكب مكانه التكييف. ما قدرناش نطلعه طبعا عشان زي ما قلت لكم في وايرات ما ينفعش. فكينا المسامير من دكها وركبناه في ده. وده الشكل بعد ما ركبه. الانتظار مع التكييف مع هوايات التكييف. ده الشكل النهائي. لازم نجرب برضو قبل ما نروح نركب الكاميرا. تجرب انتظار وتجرب مفاتيح التكييف وتجرب الهوايات كأنه بتاعها اهو. وطبعا بدي شكل جميل للعربية. هنركب بقى الكاميرا في المكان ده من فوق تحت الاسطوب عشان تبقى عالية وبعيد عن اي حاجة تعكسها في الرؤية. وهيمشي الكابل معانا من جوه الباب لغاية ما يطلع معانا قدام لغاية الشاشة. تمام كده احنا منحوش الفبر اللي في ظهر باب الشنطة. حشنا الفبراية اهي. هنعدي الكابل من هنا جوه الضفيرة لغاية ما يطلع معانا قدام. ودي الكاميرا زي ما انتوا شايفين ركبت ازاي. بصوا اهي داخلة من هنا، داخلة جوه الباب. الكابل داخل جوه الباب طالع من عند الضفيرة اهي. لازم امشي جوه الضفيرة عشان خاطر ما يبصوا بسرعة. لازم امشي جوه الضفيرة. احنا ماشيين جوه الضفيرة اهو كده. انا بسحب باقي الكابل عشان خاطر يطول معايا لغاية قدام اهو. الكاميرا اصعب من الشاشة بكتير كمان. يعني الشاشة ما خدتش معايا وقت قد ما الكاميرا خدت معايا وقت. بس لازم تتعمل كده عشان تعيش وتبقى الرؤية صح. لازم تبقى بالمنظر ده. ندخل بقى الكابل من هنا. بعد كده ناخد كهرباء من الفانوس ورا مارشاليه. بعد كده نسحب الكابل لغاية قدام اهو. قفلنا زي ما انتوا شايفين ولا كأن في حاجة ركبت كده. انا بركب الظهرية اهو مفيش اي مشاكل. كأن مفيش حاجة ركبت نهائي اهو. بقفل الظهرية ورجعنا الضفيرة مكانها. وادي الكابل شايفين معدي منين؟ معدي من الجنب اهو. اسحبه بقى لغاية ما يطلع لغاية الكاسيت. مشي في الآية من فوق في السقف لغاية ما يجي عند الكاسيت. ادي الكابل اهو جه لغاية الكاسيت. طبعا بعد ساعة ونص تركيب في الكاميرا عشان اوصلها صح وتبقى راكبة صح وتبقى مكانها صح اهي. شايفين منظر الكاميرا بقى جايبة من فوق لتحت في منتهى الجمال. شايفين الزوايا بتلف ازاي اهي. تلف يمين تلف معاك يمين، شمال تلف معاك شمال. الكاميرا قوية وعملية وممتازة وصورتها نقية. الكاميرا دي 180 درجة. شايفين شكلها من ورا ازاي كأنها بتاعتها بالظبط. وده الشكل النهائي للشاشة مع الكاميرا في عربية تيريوس او اسمها ديهاتسون تيريوس 2008.
كده احنا ركبنا الشاشة مع الكاميرا في داهاتسو تيريوس 2008، وده الشكل النهائي بعد التركيب. هي مفيهاش ملط طبعا كان وصل لو فيها ملط كان يشتغل على طول. نجرب بقى الشاشة بعد التركيب، نشغل اي مقطع فيديو كده. انا حطيت له شوية فيديوهات على الفلاشة عشان نجرب بالفيديو. شايفين بقى منظر الشاشة بقى في منتهى الجمال بصراحة. كفاية انك بتغير شكل التابلو. واحلى حاجة في الشاشات الجديدة ديت انها بتنزل بالفريم بتاعها ويبقى قافل مظبوط، راكب التكييف صح، مفيش حاجة غلط، مفيش حاجة راكبة غلط. بصراحة بتغير شكل التابلو قبل انها مثلا بتعرض فيديو او بتشغل GPS او اندرويد. لا هي فعلا بتغير شكل التابلو. انا اشوفه شكل التابلو في الاول وشكل التابلو دلوقتي. ودي كانت شاشة 10 بوصة في داهاتسو تيريوس 2008 مع كاميرا 180 درجة دبل بيس. ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد مع شاشة جديدة. مع تحيات حمادة DJ.